الحين دخلنا هني المحل. زين، براويكم الطيارات اللي موجودة هني على عجالة كما يقولون، ونفس الطيارات اللي برا تقريبا بعضها هني وبعضها أنواع ثانية. شوفوا هاي هي، طبعا طبق عليها القيمة المضافة اللي هي الضريبة. هذه هي، وهذه الطيارة الثانية الفانتوم. هاي ما شاء الله عليهم. هاي بعد ما التدريب يحطون الحمامة داخل، أو أي طير يبون الصقر أو الطير ينقض عليه. طبعا فيها كاميرات، طياير ما شاء الله. صفين كل الطيارات. وهني بعد طبعا الأسعار من 6000 7000 على حسب